السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم ان شاء الله راح ندير روز بالخضره. عندي هنا زوج حبات زروديه مقطعين رقاق، عندي حبه تاع البصل، حبه تاع الفلفل، ثوم، شوية تاع الزبدة وكاين الزيت، ونص حبه تاع القرعة. شعلنهم خليهم يتقلاو مليح. نزيد لها مغرفه تاع طماطيش، نزيد لها زوج وريقات تاع الرند، ندير لها شوية تاع الماء، ونخليهم. نزيد لهم bol تاع روز، كنت غسلت الروز. خليه شوية ونمرقه. درك نمرقو، نغطيه كامل. خليه حتى يبدا يغلي ونقص له النار ونغلق عليه ونخليه حتى يطيب. هاوليك الرز تاعنا طاب. هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. درت له شوية معدنوس مع الفلفل الحار مرقد. وجبة اقتصادية وبنينه. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، ونتلاقاو في وصفه واحدة اخرى. مع السلامة.